هذا كيبقى اول خروج لزوجة بدر مفتش لارا، واللي اتهمها بسرقه 900 مليون. كتقول بانه كلشي كذوب وحتى شي حاجة ما صحيحه. تزوجت بيه داك الشهر، لقيت السيد ما عندوش زاوي، كيكذب عليا، راني ما خدام ما ردام، راني طلقت منه. صافي هادشي اللي كاين. حيت كون كانت عنده وما كاينش. واش اختي دابا شاهد، واش كاين شي واحد غيتزوج بك مده شهر، غيدير لك وكالة وغادي يتيق فيك وغيعطيك 900 مليون؟ هذا راه ما كتدخلش للعقل اصلا، ما كتدخلش مره. كلشي بالدليل. ودابا دابا حنا علاش دايرين هادشي كامل؟ ياك هو مشات لي 900 مليون، هو يجبد لي الوكالة باش دار لي الوكالة ديال 900 مليون، يمشي معايا للبنكه يجبد لي الطريطه في الدار اللي خلص لي. قال خلص لي الدار، والدار اخويا يلاه مخلصة فيها 45 طريطه، باقا فيها 300 طريطه. هو كيقول لي مخلص لي الدار، وانت اللي لاباس عليك ما غتمشيش تسكن مع المراة. اول حاجة ما غتسكنش معاها في دار ديال الطريطه. انت عندك 900 مليون او عندك 8 ديور، ما عرفتش شنو، شوف واحد وحده فيهم سكننا فيها النهار الاول. علاش انت غتجي تسكن عندي انا في الدار؟ راه هادشي خويا ما تيدخلش للعقل. راه حنا بغينا نبقاو ندخلوا شي حاجة ما كايناش وصافي. راه هادشي باين وواضح. انا راه مزوجه ومطلقة وعندي بنيه. جاني واحد ولد الناس، بغيت نتستر، بغيت اختي نسر. ماشي ضروري غنقلب على واحد عنده طوموبيل وعنده هادي وعنده. الله يجعل البركه. ملي شفت السيد كيشد 5000 درهم في الشهر، قال لي راه كناخذ 5000 درهم في الشهر، قلت الحمد لله. وانا عندي الطريطه، يعني 5000 درهم غنخلصوا من الطريطه، وانا كندير المسمن وكنطيب وهذه، كنت غنتعاون انا وياه في نهار الزواج. هذيك الساعة والدي هما 200 وعنده اختو. دابا نقول لك واحد الحاجه، عنده اختو، يعني تجي اختو علاش ما بغاتش تجي؟ واش فراسكم على اختو ما كتجاوبوش الجواب؟ كي ما يصوني عليها ما كتردش عليه. انا راه ما بغيتش نمشي وندير شكاية وندخلو فين يتربى، فهمتي؟ حيت انا قلت الحشومه السيد شوف هذيك الحالة، ولكن راه غيكثر عليا هذا الشيء. وعلاش انت وسخت الوالدين اختي، راه سخت الوالدين، راه يقدر ما جاي في روحك، راه يخليك ليه حوايجك وضيع في الزنقة. واش الانسان اللي كيسلخ باه ما غاديش يولي بحال هكاك؟ راه غيولي اكثر من بحال هكاك. مده ديال 3 سنين دابا انا باش طلقت منه، ياك؟ مده ديال 3 سنين كنقلب على هذا السيد، وكان في ديك الورقة ديال العون اللي كيدي ديال الطلاق ما عندناش عنوان فين يديها لي العون. مشيت انا واختي كنقلبوا عليه في المدينه، مشينا تمايا لقيناه يشرب الدوليو، كان بحال ما هكاك. مشيت عنده قلت له خويا بغيت الطلاق. عرفتي شنو قال لي فاش قلت لي بغيت الطلاق؟ قال لي دوري معايا، اقسم بالله ما نكذب عليك.